سنة بس شو عم تعملوا هون؟ MRF المكب جديد. قصدك مكب مش قانوني. فيك حاج تحكي لها لبنتك قصص بلا طعمة بمخها؟ بكره لما نرجع على بيروت شو بدك تضلها مرعوبة كل الوقت؟ إذا منفل رح ينيكوا أخت المنطقة. فرجيني بيتنا القديم ببيروت. ما فينا نشوفه من هون، كتير بعيد. اشتقت له؟ عساس أول شي جينا كم شهر، ما عنا غير هالبيت، متنا وعشنا لزبطناه. صرت عم بتقوص عصافير هلا؟ شو عم تعمل وليد؟ إذا رح ضل هون أنا بضربك بقتلك. إذا مش عاجبك فلي. بدي أرجع على حياتي، أنا بدي أرجع على شغلي.